أهلا بيكم سنة 5 ابتدائي، ومعانا النهاردة الدرس الثالث في الوحدة الأولى بعنوان مظاهر سطح بلدي. طيب هندرس ايه في الدرس ده بقى؟ هندرس مظاهر تضاريس مصر وعوامل تشكيلها. يعني ايه؟ يعني هنعرف شكل الأرض بتاعت مصر عاملة ايه، وفي نفس الوقت هنعرف ايه اللي خلاها موجودة بالشكل ده. طيب سطح مصر احنا بنقسمه لأربع وحدات تضاريسية. بنقسمه لإيه؟ لأربع وحدات تضاريسية مختلفة في خصائصها. طب ليه احنا بنقسمه لأربعة؟ ليه مش خمسة؟ وليه مش تلاتة؟ السبب هنا بسبب العوامل التي شكلت سطح مصر. بسبب ايه؟ العوامل التي شكلت سطح مصر. طيب اول وحدة تضاريسية معانا هي ايه بقى؟ هي وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم. تاني كده معانا ايه؟ وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم. طيب دي اصغر وحدة تضاريسية في الاربعة اللي احنا هنتكلم عنهم في الدرس بتاعنا. طيب مساحتها قد ايه؟ يعني بتشكل قد ايه من مساحة مصر؟ بتشكل 4% من مساحة مصر. يبقى تاني كده وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم دي أصغر الوحدات التضاريسية في مصر. طيب مساحتها قد ايه؟ مساحتها 4% من مساحة مصر. طبعا المنطقة ديت أرض زراعية. أرض ايه؟ زراعية تتميز بجودة وخصوبة أراضيها. يبقى الثلاث مناطق دول بيتميزوا بإيه؟ تتميزوا بجودة وخصوبة أراضيها. يعني أراضي خصبة صالحة للزراعة. طيب بيجري فيها إيه بقى؟ بيجري فيها نهر النيل الذي يصب في البحر المتوسط. يعني الوادي والدلتا ومنخفض الفيوم بيجري فيهم مين؟ نهر النيل. ونهر النيل بيصب فين؟ في البحر المتوسط. تمام. طيب إيه اللي كون وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم؟ اللي كونهم هنا تعرية مائية. يبقى وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم سبب تكوينهم تشكلوا نتيجة التعرية المائية. الله، طب يعني ايه بقى التعرية المائية دي؟ يعني ايه كلمة التعرية المائية؟ كلمة التعرية يعني نحت. تمام. مائية يعني نحت الماء. يبقى التعرية المائية هي نحت الماء للصخور ونقلها إلى أماكن أخرى. يعني المية بتنحت الصخور، وبعد ما بتنحتها بتاخد منها حتت صغيرة وبتبدأ إن هي تنقلها لمكان تاني. يبقى التعرية المائية هي نحت الماء للصخور ونقلها إلى أماكن أخرى. طيب بينتج عن التعرية المائية إيه؟ وينتج عنها السهول الفيضية والسهول الساحلية ودلتا النهر. يبقى السهول الفيضية والسهول الساحلية ودلتا النهر سبب تكونهم التعرية المائية. طيب دلتا النيل دي بقى، دلتا النيل عبارة عن ايه؟ قال لي عبارة عن رواسب فيضية تكونت عند مصب نهر النيل. دلتا النيل اللي هي السبعة اللي موجودة في نهر النيل ديت. طيب السبعة ديت او المثلث المقلوب ده بيتكون بسبب ايه؟ بسبب الرواسب الفيضية اللي تكونت عند مصب نهر النيل. طيب احنا قلنا شكلها شكل مثلث. طيب فيها ايه بقى دلتا النيل؟ قال لي فيها 50% من مساحة الأراضي الزراعية اللي في مصر. يعني نص الأراضي الزراعية اللي في مصر موجودة فين؟ موجودة في دلتا النيل. طيب قال لي دلتا النيل دي بيجري فيها فرعين دلوقتي، فرع اسمه فرع دمياط وفرع اسمه فرع رشيد. طيب زمان قديما كان هم نفسهم هم الفرعين بس؟ قال لي لا، زمان كان فيها فروع كتيرة موجودة لنهر النيل، بس دلوقتي ما بقاش غير فرع دمياط وفرع ايه؟ رشيد. طيب ناخد ايه كمان؟ منخفض الفيوم. طيب منخفض الفيوم موجود فين بالظبط؟ يقع جنوب غرب القاهرة. يقع فين؟ جنوب غرب القاهرة. طيب منخفض الفيوم بيقع في الصحراء الغربية. جنوب غرب القاهرة في الصحراء الغربية كده. بس منخفض الفيوم قال لي أرضه خصبة على الرغم من وقوعه في الصحراء الغربية. منخفض الفيوم ده على الرغم ان هو في الصحراء الغربية الا ان هو ارض خصبة. طب ايه السبب؟ السبب هنا لانه بيروى بمياه النيل عن طريق ترعة بحر يوسف. بياخد مية من نهر النيل وبيروي الارض بتاعته، عشان كده ارضه خصبة.
يبقى منخفض الفيوم أرض خصبة على الرغم من وقوعه في الصحراء الغربية. ليه؟ لأنه يروى بماء النيل عن طريق إيه؟ ترعة اسمها ترعة بحر يوسف. في ترعة ما بين نهر النيل ومنخفض الفيوم اسمها ايه بقى؟ ترعة بحر يوسف، هي اللي بتوصل المية من نهر النيل لمنخفض الفيوم. طيب تعال نشوف نهر النيل كده. هو نهر النيل ده يا مستر مش موجود الا في مصر بس؟ قال لي لا طبعا، ده نهر النيل ده اطول انهار العالم. اطول انهار العالم يعني طوله مثلا قد ايه؟ يعني قد ايه كده؟ قال لي 6670 كيلو متر. يبقى نهر النيل ده ايه؟ اطول انهار العالم، طوله 6670 كيلو متر. يا نهار ابيض، كبير خالص. طيب وبيمر في عدد من الدول. قال لا يعني مش بيمر في مصر بس، لا ده بيمر في 11 دولة. بيطلق على ال 11 دولة دوت اسمهم ايه؟ دول حوض النيل. يبقى نهر النيل بيعدي في كام دولة؟ في 11 دولة. طيب وال 11 دولة دول بيطلق عليهم كلهم على بعض اسمهم دول حوض النيل. طيب نهر النيل يعني جاي منين كده بالظبط؟ يعني بدايته فين؟ اللي ينبع يعني بدايته ينبع من بحيرة في وسط أفريقيا اسمها ايه؟ بحيرة فيكتوريا. يبقى ينبع من بحيرة في وسط أفريقيا اسمها بحيرة ايه؟ فيكتوريا. طيب نهر النيل ده وهو جاي على مصر كده ليه فروع تانية ولا هو بيجي على طول خط واحد كده؟ قال لي لا طبعا، في ليه فروع تانية. الفروع ديت هنقول عليها روافد نهر النيل. طيب هناخد الروافد الموجودة في منطقة اسمها اثيوبيا. يبقى روافد نهر النيل اللي في منطقة اثيوبيا يعني فروع نهر النيل اللي في اثيوبيا زي كده، زي نهر عطبرة والنيل الأزرق ونهر الصباط. دولت فروع لنهر النيل الأساسي، فروع ليه. طيب يبقى تاني كده اسمهم بقى اللي في منطقة أثيوبيا نهر عطبرة والنيل الأزرق ونهر الصباط. وبيفضل يمشي نهر النيل من الجنوب إلى الشمال لغاية ما بيصب فين؟ بيصب في البحر المتوسط في شمال أفريقيا أو في شمال مصر. طيب قال لي بقى باقي الأراضي اللي احنا هنتكلم عنها دلوقتي بتمثل 96% من مساحة مصر. مش احنا قلنا الوادي والدلتا منخفض الفيوم 4%؟ يبقى كده باقي كام من المية بتاعت مصر؟ باقي 96. 96 ده كلها أراضي صحراوية. وهم ايه بقى الأراضي الصحراوية اللي في مصر؟ الصحراء الشرقية والصحراء الغربية وشبه جزيرة سيناء. طيب تعالى بقى ناخدهم واحدة واحدة ونعرفهم كويس. أول حاجة منهم معانا الصحراء الغربية. ديت أكبر الوحدات التضاريسية اللي موجودة في مصر، أكبر واحدة من الأربعة. طيب مساحتها يعني قد إيه؟ يعني تمثل قد إيه من مساحة مصر؟ قال لي ثلثي مساحة مصر، يعني تلتين مساحة مصر عبارة عن الصحراء الإيه؟ الغربية. طيب لو احنا بصينا عليها كده هنلاقي شكل ايه؟ شكل مستطيل بينحدر من الجنوب الى الشمال. يعني جنوبها عبارة عن مناطق مرتفعة والشمال بتاعها مناطق ايه؟ منخفضة. طيب في جنوب الصحراء الغربية هنلاقي ايه هناك؟ هنلاقي هضبة ونلاقي جبل. نلاقي هضبة اسمها هضبة الجلف الكبير وجبل اسمه جبل العوينات. يبقى جنوب الصحراء الغربية عندنا ايه؟ هضبة الجلف الكبير وجبل العوينات. طيب لو في وسط بقى الصحراء الغربية نلاقي ايه؟ هنلاقي منخفضات. هنلاقي حتت كده منخفضة. هنلاقي ايه؟ حتت منخفضة. طيب ليه في منخفضات في الصحراء الغربية؟ قال لي بسبب التعرية الهوائية والمائية. بسبب ايه؟ التعرية الهوائية والمائية. احنا من شوية خدنا التعرية المائية. طب التعرية الهوائية يعني ايه؟ يعني نحت الهواء للصخور.
نحت الهواء لايه؟ للصخور ونقلها في اماكن اخرى. نفس التعريف، بس احنا طالما دي هوائيه هنقول الرياح، انما في المائيه كنا بنقول الايه؟ المياه. يبقى الهوائيه نحت الرياح للصخور ونقلها الى اماكن اخرى، وبتكون لي حاجتين، بتكون لي المنخفضات والهضاب. يبقى التعريه الهوائيه بينتج عنها ايه؟ بينتج عنها المنخفضات والهضاب. طيب ايه بقى المنخفضات الموجوده في الصحراء الغربيه؟ عندنا الواحات. المنخفضات يعني الواحات، ماشي. كل المنخفضات في الصحراء الغربية ممكن نقول عليها واحات، ما عدا منخفض القطارة. القطارة الوحيد اللي هو منخفض بس، ما ينفعش علينا نقول عليه منخفض وواح، ماشي. طيب يبقى المنخفضات اللي في الصحراء الغربية عندنا ايه بقى؟ عندنا الدخلة والخارجة والفرافرة والبحرية وسيوة والقطارة. تاني كده المنخفضات: الدخلة والخارجة والفرافرة والبحرية وسيوة والقطارة. طيب كلهم مأهولين بالسكان ما عدا منخفض القطارة. كل المناطق او كل الواحات الموجوده في الصحراء الغربيه اللي هي عباره عن الدخله والخارجه والفرافره والبحريه وسيوه، اللي احنا قلناهم ده هم فيهم بقى سكان. طب فيهم سكان ليه؟ بسبب انتشار الزراعة والتعدين. بسبب ايه؟ انتشار الزراعة والتعدين ووجود المياه الجوفية. تاني كده السكان موجودين في الحتت اللي احنا قلنا ديت ليه؟ بسبب انتشار الزراعة والتعدين ووجود المياه الجوفية. قال لي برضو ما تنساش ان في ما بيننا وما بين ليبيا بحر. بحر ميه؟ لا طبعا مش بحر ميه ولا حاجه، امال ايه ده؟ قال لي بحر من الرمال، اسمه بحر الرمال العظيم، ده بيننا وما بين دوله ليبيا، يعني موجود في غرب مصر. طيب في شمال الصحراء الغربيه عندنا ايه هناك؟ عندنا هضبه، اسمها ايه؟ هضبه مارماريكا. اسمها ايه؟ هضبه مارماريكا. طيب الصحراء الغربيه فيها ايه كمان؟ قال لي فيها حديد وفيها بترول وفيها غاز طبيعي. يبقى ده موجود في الصحراء الايه؟ الصحراء الغربيه كل ده. طيب تعالى بقى نشوف الصحراء الشرقيه. الصحراء الشرقيه اللي عباره عن صحراء جبليه هضبيه، يعني فيها جبال وفيها هضاب. طيب جبالها ايه؟ عباره عن ايه؟ قال لي جبال البحر الاحمر. طيب جبال البحر الأحمر إيه اللي خلاها موجودة في الصحراء الشرقية؟ قال لي إن جبال البحر الأحمر دي تكونت بسبب حركات انكسارية. يبقى جبال البحر الأحمر تكونت بسبب إيه؟ حركات انكسارية. طيب وفيها أعلى قمة جبلية اسمها قمة جبل شايب البنات. يبقى أعلى جبال البحر الأحمر جبل اسمه إيه؟ جبل شايب البنات. طيب أنت قلت لي حركات انكسارية يا مستر، يعني إيه؟ يعني حركات أصابت الصخور الصلبة فأدت إلى ارتفاع بعضها مكونة جبال، وانخفاض بعضها مكونة بحار. يبقى البحر الأحمر وجبال البحر الأحمر اتكونوا ليه؟ قال لي اتكونوا هنا عشان في حركات انكسارية حصلت في المكان ده. الحركات الانكسارية أدت إلى سقوط وانخفاض جزء فعمل لي البحر الأحمر، وارتفاع جزء فعمل لي جبال البحر الأحمر. وقلنا أعلى جبال في البحر الأحمر جبل اسمه جبل شايب البنات. طيب الهضاب بقى اللي موجودة في الصحراء الشرقية عندنا بقى هضبتين. هضبة في الجنوب اسمها هضبة العبابدة الرملية. هضبة ايه؟ هضبة العبابدة الرملية. طب وفي الشمال هنا عندنا هضبة ايه؟ هضبة المعازة الجيرية. هضبة ايه؟ المعازة الجيرية. طيب قال لي برضو ما تنساش ان الصحراء الشرقية فيها أودية جافة. فيها ايه؟ أودية جافة. طب زي ايه كده؟ زي وادي العلاقي. زي ايه كده؟ وادي العلاقي. طب يعني ايه أودية جافة؟ أودية جافة يعني ايه؟ مجاري كانت تملأها المياه قديما ثم جفت. عبارة عن ايه؟ مجاري كانت تملأها المياه قديما ثم جفت، يعني مناطق المية كانت بتجري فيها زمان وما بقتش بتجري فيها مية، يبقى دي اسمها أودية جافة. طيب أهمية الأودية الجافة دي ايه؟ استثمارها في إنشاء الطرق، يعني احنا ممكن نستخدمها كطرق ومجاري مائية عند حدوث السيول. لو حصل مطرة كتير وسيول كتير في المنطقة ديت، المية بتمشي وبتجري فين؟ في الأودية الجافة دي.
طيب ماشي. طب تعالى بقى لآخر وحدة تدريسية اللي هي رقم 4 عندنا، اللي هي اسمها ايه بقى؟ شبه جزيرة سيناء. اللي هي ايه؟ شبه جزيرة سيناء. طيب في جنوب شبه جزيرة سيناء عندنا جبلين، جبل اسمه جبل موسى وجبل اسمه جبل سانت كاترين. يبقى في جنوب سيناء عندنا ايه؟ في الجنوب عندنا جبل موسى وجبل سانت كاترين. وعشان جنوب سيناء ده عبارة عن جبال، فقلنا ان هو بيتميز بايه؟ بوعورة التضاريس. وعورة التضاريس يعني في جبال. طيب في الوسط بقى في سيناء عندنا ايه؟ عندنا هضبتين، هضبة اسمها هضبة العجمة وهضبة اسمها هضبة التي. يبقى في النص عندنا ايه؟ عندنا هضبتين، هضبة العجمة وهضبة التي. طيب الهضبتين دولت بتقطعهم بعض الأودية الجافة. يعني في شبه جزيرة سيناء في أودية جافة برضو؟ أيوة. طب زي إيه كده؟ زي وادي العريش اللي بيجي من الهضاب اللي في النص نحو الشمال ويصب في البحر الايه؟ المتوسط. الأودية الجافة زي وادي العريش في سيناء. طيب وادي العريش ده بيفضل مفيش فيه مية لغاية ما تسقط أمطار كتيرة على هضبة التي وهضبة العجمة، فيقوم وادي العريش ياخد المية ويفضل يجري بيها يجري بيها لغاية ما يصب في البحر المتوسط في شمال شبه ايه؟ جزيرة سيناء. طيب تمام. طيب تعالى بقى كمان لحتة اسمها قناة السويس وتغير التضاريس. قناة السويس وتغير التضاريس، قال لي طبعا انت عارف ان قناة السويس اهم الممرات المائية في العالم، اهم الممرات اللي بتمر فيها السفن في العالم. طيب بتتحكم في كام؟ في 12% من التجارة العالمية. يعني 12% من التجارة بتاعت العالم بتعدي من قناة السويس. وطبعا بتصل بين البحر الأحمر والبحر المتوسط، وطولها 193 كيلو متر. طبعا المعلومات ديت خدناها زمان. طيب تعالى بقى ناخد الجديد. ما النتيجة المترتبة على حفر قناة السويس؟ إيه اللي حصل لما حفرنا قناة السويس؟ اللي حدث ايه؟ توسع عمراني على جانبيها. المنطقة بتاع قناة السويس دي كانت عبارة عن صحراء، فلما حفرنا قناة السويس بدأت المباني تبقى حوالين قناة السويس، وبدأ العمران يتسع في السويس والإسماعيلية وبورسعيد. دي كلها مدن أو محافظات موجودة جنب قناة السويس. فالناس بدأت تروح هناك لما قناة السويس اتحفرت، وبدأت ان هي ما تبقاش منطقة ايه؟ منطقة صحراوية، لا بتبقى منطقة فيها عمران وفيها مباني. طيب قال لي خد بالك ان مجرى قناة السويس بيتعرض للتعرية المستمرة. واحنا قلنا يعني تعرية؟ يعني نحت الماء للصخور. طيب قال لي فهي بتتعرض لتعرية مائية مستمرة. طيب بيحصل لها ايه؟ يعني بيحصل لها تآكل الشواطئ. يعني المية اللي موجودة في قناة السويس بتفضل كل شوية تاكل من الشواطئ، وبعد كده بعد ما بتاكل من الشواطئ بتودي اللي اكلته فين؟ بتوديه في نص القناة، بتعمل ترسبات رملية. يعني ممكن تردم لنا القناة في يوم من الأيام. طيب عشان كده بقى احنا مش عايزين نديلها فرصة. فقناة السويس ليها هيئة اسمها هيئة قناة السويس. بيعملوا ايه؟ بيعملوا دايما اعمال صيانة للمجرى. بيعملوا دايما ايه؟ اعمال صيانة للمجرى سنويا. كل سنة بيجيبوا حفارات ويجيبوا كراكات عشان ينظفوا قناة السويس من النص. ليه؟ لانها بتتعرض للتعرية المائية من تآكل الشواطئ والترسبات الرملية. تعال بقى نشوف الأسئلة بتاعتنا على الدرس ده. السؤال الأول بيقول أكمل. رقم 1، ينقسم سطح مصر إلى نقط وحدات تضريسية. لكم وحدة تضريسية؟ إلى 4 وحدات تضريسية. طيب رقم 2، أصغر الوحدات التضريسية مساحة في مصر هي أصغر وحدة إيه؟ اللي كانت 4%. وادي النيل والدلتا ومنخفض الايه؟ الفيوم. طيب رقم 3، تشكلت الدلتا نتيجة التعرية الايه؟ نتيجة التعرية المائية. طيب السؤال التاني بيقول لي ايه؟ بما تفسر. رقم 1، تكون المنخفضات في الصحراء الغربية. يعني ليه المنخفضات اتكونت في الصحراء الغربية؟ بسبب ايه بقى؟ بسبب التعرية المائية والهوائية. وبكده خلص درسنا النهاردة. تحياتي ليكم مستر محمد رجب.